إن كل الأعمال ترفع، كل أعمال الإسلام ترفع واحدة تلو الأخرى. آخر حاجة ترفع هي الصلاة. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال عن الحياة، قال الإيمان والحياء قرناء جميعا، لا يقارنون ببعض. إذا وجد عند الولد إيمان يبقى لازم يبقى موجود عنده حياة، اللي هو بيستحي من الناس وبيتكسف. الإيمان والحياء قرناء جميعا، فإذا رفع الإيمان ورفع الحياء. يبقى من علامات الساعة إذا رفع الإيمان الحياء يرفع معه. طيب، وفي رواية الإيمان والحياء قرناء. وقد أثبت النبي الكريم الحياء لله تعالى، فقال إن الله حيي كريم يستحيي إذا رفع العبد إليه يديه أن يردهما صفرا خائبتين. يبقى الله عز وجل نفسه حيي يستحيي، يعني الله عز وجل يستحي إذا رفع العبد إليه يديه وقعد يدعي ربنا لازم يحط له حاجة في إيده ينفذ له أي دعوة من دعائه اللي دعاه هذا العبد. يعني تخيل الله عز وجل حي يستحي من العبد إذا رفع يديه لابد أن يلبي له طلبه وأن يضع له شيئا في يديه أو أن يستجيب له هذا الدعاء. طيب، والحياء من الفطرة السليمة. يعني تلاقي راجل بيتكسف، في واحد تاني يقول لك ما بيتكسفش خالص، ده ما عندوش حياء. الحياء من الفطرة السليمة، الفطرة سليمة يبقى عنده حياء. فقد قال الله عز وجل عن آدم وحواء فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. أي لما أكل آدم وحواء من الشجرة التي نهي عن الأكل منها ظهرت لهما عوراتهما بعد أن كانت مستورة، فشرعا ينزعان من أوراق شجر الجنة ويستران بها عوراتهما. سيدنا آدم وأمنا حواء لما أكلوا من الشجرة ظهرت لهم عوراتهم. العورة بتاعتهم كانت مستخبية ومش باينة. الله عز وجل بقدرته جعل عوراتهما لا تظهر، فظهرت بعدما أكل وعصي الله عز وجل وأكل من الشجرة، فطفق يخصفان عليهما من ورق الجنة. يجيبوا ورق ويغطوا العورة. فدي من الفطرة، رغم ان هم ما معهمش حاجة. يعني آدم وحواء ما كانش معاهم بشر في الوقت ده هم أول اثنين، لكن الفطرة السليمة خلتهم يجيبوا ورق، وبعدين هم الاثنين كمان زوجين. يعني بالنسبة لهم هم الأزواج عورتهم ممكن تظهر لبعض وما فيش بشر غيرهم. لكن من الفطرة السليمة لما ظهرت عوراتهما أتيا بأوراق من أوراق الجنة ومن أوراق شجر الجنة، ومن فطرتهما السليمة جعل يغطيان هذه العورات. وقد روي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان أشد حياء من العذراء في خدرها. عارف البنت البكر بتبقى بتتكسف، وتتكسف أكتر لو حد غريب دخل عليها في أوضة النوم بتاعتها. بيقول لك النبي بقى كان أشد حياء من هذه البنت. تخيل النبي كان يستحي صلى الله عليه وسلم. وروي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر على رجل يقول لأخيه لا يزال الحياء بك
حتى صنع بك كذا وكذا. هتفضل مكسوف كده للناس؟ ده الكسوف ده أخرك وعمل فيك كذا وكذا. يعني النبي عدى على واحد بيقول له كده، أنت هتفضل تتكسف كده لحد ما ترجع لورا خالص خالص. ده الكسوف ده رجعك وعمل بيك كذا وكذا. فقال صلى الله عليه وسلم: دعه، إن الحياء من الإيمان. ذكر طبعا نشوف عيل كده صايع وبيعمل يقول ده ما عندوش حياء خالص. فالنبي هنا صلى الله عليه وسلم بيقول لك: إن الحياء من الإيمان. وقال: إن الحياء لا يأتي إلا بخير. وكان عثمان بن عفان رضي الله عنه شديد الحياء. دخل يوما على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكان النبي صلى الله عليه وسلم كاشفا ركبتيه أو فخذيه، وكان متكئا. فلما سمع صوت عثمان اعتدل صلى الله عليه وسلم وسوى ثيابه. فقالت له عائشة: يا رسول الله، استأذن أبو بكر فلم تهتش له ولم تباله، واستأذن عمر فلم تهتش له ولم تباله، ولما استأذن عثمان اعتدلت وسويت ثيابك. هي شايف الوضع. سيدنا أبو بكر دخل، النبي قاعد زي ما هو ومتكئ زي ما هو وثيابه مكشوفة ركبتيه زي ما هو. شوية ودخل عمر نفس الحكاية، والاثنين دول مناسبين النبي واخد بناته. فسيدنا محمد قاعد زي ما هو برضه لما عمر دخل. أول ما النبي ما سمع صوت عثمان اعتدل النبي صلى الله عليه وسلم وغطى ركبتيه أو فخذيه. فالسيدة عائشة بتقول له: دخل أبو بكر فلم تهتش له، ودخل عمر فلم تهتش له، فلما دخل عثمان اعتدلت وسويت ثيابك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا عائشة، ألا أستحيي من رجل تستحيي منه الملائكة؟ لا، الملائكة تستحي من عثمان، لأن عثمان رضي الله عنه شديد الحياء. شديد، مش حياء عادي، لا، ده شديد الحياء رضي الله عنه. وفي رواية: إن عثمان رجل حي. قال أهل العلم: إن عثمان من شدة حيائه أنه لو دخل فوجد رسول الله صلى الله عليه وسلم مضطجعا كاشفا عن فخذيه ربما عاد ولم يدخل. يعني تخيل سيدنا عثمان من كثر الحياء. أبو بكر ليه كده دخل، وعمر ليه كده دخل وبعد. بقول لك لا، عثمان لو لقيت كده كان رجع تاني من شدة حياء عثمان رضي الله عنه. وسألت امرأة رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف تعرف أن دم الحيض قد انقطع؟ فقال لها صلى الله عليه وسلم: تتبعي أثر الدم. عايزة تعرف الدم بتاع الحيض بتاع الدورة الشهرية، تعرف ازاي انه قطع. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال لها: تتبعي اثر الدم، اي بقرص، يعني بغض، اي بقرص او بغيره. فقالت: وكيف اتت؟ يعني تحط القطن على الموضع، واذا لقيت فيه دم يبقى لسه الدوره موجوده، ما لقيتش يبقى كده الدورة انتهت عنك. فقالت: وكيف أتتبع أثر الدم أو أثر الدم؟ فاستحيا رسول الله صلى الله عليه
واحمر وجهه، النبي اتكسف واستحيا صلى الله عليه وسلم واحمر وجهه. وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا استحيا احمر وجهه كأنما فقئ في وجهه حب الرمان. احمر وجهه صلى الله عليه وسلم كأنما فقئ في وجهه حب الرمان، وقال سبحان الله تتبعي أثر الدم. فلما رأت عائشة حياء رسول الله صلى الله عليه وسلم قالت لها تعالي، وأخذتها إلى الداخل، فقال لها صلى الله عليه وسلم علميها يا عائشة. وروي أن أحد المجرمين قطاع الطرق رأى شعبة بن الحجاج حوله طلبة العلم وهو يركب بغلته، وهم يمسكون له خطامها ويسألونه عن أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلم يعجب قاطع الطريق أو لم يعجبه هذا المنظر. طبعا الناس دايما بتقدر العالم وبتحترمه. ده راجل عالم أحاديث يروي أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم ويعلمها للناس. فده راجل قطع طريق وما عندوش حياة، بيقطع الطريق علني كده ويصرف الناس علني كده. فلقي الناس ملمومة على العالم ده وبيحبوه وبيسألوه عن أحاديث النبي، ومسكين الرسل بتاع البعير الذي يركبه. فالناس ملمومة حواليه، قطع الطريق ده ما عجبوش شيء، لم يعجبه هذا الواقع. فقال من هذا؟ مين اللي انتم ملمومين علينا؟ فقالوا إنه شعبة. قالوا وما شعبة؟ يطلع الشيعة بتاع شعبة ده؟ قالوا محدث. قال وما محدث؟ محدث يعني بيروي أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم. قالوا وما محدث؟ هو بيقول وما محدث بيبيع ايه يعني المحدث ده؟ قالوا يحدث بأحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. الراجل بقى ما عندوش حياء، قطع الطريق ده، فشق صفوفهم وأمسك بخطام بغلة شعبة، مسك الرسل بتاع البعير اللي هو راكبه وقال لن أتركك. غتت بقى ما عندوش حياء خالص. قال لن أتركك حتى تحدثني بحديث. فشعبة بقى الراجل عالم راح نديله حديث. فقال شعبة حدثني فلان عن فلان عن فلان عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. كأنه بيقول له أنت ما عندكش حياة. فبيقول له ده مش من كلام النبي بس، ده من كلام النبوة الأولى. إنما أدرك الناس يعني فضل موجود للناس من كلام النبوة الأولى. مما أدرك الناس أو إنما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. كأنه أراد أن يقول له ما عندك حياة، كأنه أراد أن هو يقول له أنت ما عندكش حياة. كأنما أراد أن يقول له ما عندك حياة، أو أنت قليل الأدب أو غير محترم. فوقع الحديث منه بمكان وأثر في قلبه. تخيل قطع الطريق ده، الحديث ده والكلمتين ده أثروا في قلبه، فعاد لبيته فاغتسل وغير ثيابه وطاف الأرض فتعلم حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. تعلم بقى لف البلاد كلها للعلماء وتعلم الأحاديث. وأنا لما أرجع بقى أتعلم الأحاديث اللي عند شعبة. ثم عاد ليأخذ الحديث من شعبة فوجده قد مات.
فما روى عنه إلا هذا الحديث بسند متصل. قال الإمام أحمد لأبي حامد الخلقاني: ما لي أراك حزينا. الإمام أحمد يقول لأبي حامد الخلقاني: ما لي أراك حزينا؟ قال: لا أدري إلا ما قال لي ربي: أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني. فبكى أحمد وقال له: أعد. تخيل هو بيقول يوم القيامة، أنا خايف يوم القيامة أن ربنا يقول لي كده. قال: فأعد، أعد علي اللي أنت قلته. فقال: أعد. فقال: إذا ما قال لي ربي: أما استحييت تعصيني. لما أقف بين إيدينا الله عز وجل وربنا يقول لي: أنت ما كنتش مكسوف وأنت بتعصيني وبتخبي الذنب ده عن الناس وبيها أنا بتأتيني. قال: إذا ما قال لي ربي: أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني. فبكى أحمد رحمه الله ودخل بيته وهو يقول: إذا ما قال لي ربي: أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني. وللحديث بقية إن شاء الله. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد وقرة عين لا تنقطع ومرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنان الخلد يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعف عنا يا كريم. اللهم لا تخرجنا من رمضان إلا وقد غفرت لنا. اغفر لآبائنا وأمهاتنا في هذا الشهر الكريم. اللهم تقبل منا الصلاة والصيام والقيام. اجعلنا جميعا من أهل طاعتك يا رحمن. وتب علينا فإنك أنت التواب الرحيم. اللهم بلغنا ليلة القدر يا رب العالمين. اللهم ارزقنا صيامها وقيامها على النحو الذي يرضيك عنا يا رب العالمين. اللهم أمنا عند الموت. اللهم أمنا بعد الموت. اللهم أمنا في قبورنا يا رب العالمين. اللهم أمنا عند سؤال الملكين يا رب العالمين. اللهم أنر لنا قبورنا يا رب العالمين. اللهم وسع لنا قبورنا يا رب العالمين. اللهم أمنا يوم الفزع الأكبر ويوم العرض عليك. اللهم أمنا عند الصراط وعند الميزان يا رب العالمين. أظلنا جميعا في ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك. أدخلنا الجنة من غير سابقة عذاب ولا مناقشة حساب. اللهم متعنا جميعا بلذة النظر إلى وجهك الكريم. وصل يا ربنا على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.